عليكم، لاباس؟ كي درتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. واليوم معكم مراتي الناجية في الباديه، غتقدم معكم واحد الكيكه ان شاء الله سهلة مهله وتصيبوها لوليداتكم لل goûter، وحتى انا غنديرها ان شاء الله لل goûter. تابعوا معايا وشوفوا المقادير شنو غندير فيها. هانتوما متتبعين، هنا درت جوج بيضات، وهنايا كاس ديال الزيت نباتيه، على حساب السكر. انا غير نص كاس، نتوما الا بغيتو تزيدو تعمروا الكاس عمروا الكاس على حساب وليداتكم كيبغيو الحلاوة. وندير واحد ال vanille، نوريكم الطريقة ديالي كيفاش غنصوب هاد الكيكه. وهنا غندير كلشي في الخلاط، نديرهم في الخلاط باش كتجي الكيكه زوينة. ملي كطربيها مزيان بالخلاط كتجي زوينة. وهنا عندي الليمون، كتعرفوا في هاد الوقيته هادي عندنا الليمون موجود، الليمون الماندارين راه كيجي في الكيكه غزال. درت كاس الغرب كيجي في الكيكه زوين وكيعطي مذاق زوين. واليوم بغيت نشاركو معكم ان شاء الله، خليكم معنا متتبعين بلا ما ندير لكم الصداع ديال نقطع ندير. وهنا نتوما على حسب الطحين، على حسب ما عينكم ميزانكم. انا المهم كندير عيني ميزاني، غادي تشوفوا كيفاش غادي توليو. غادي هاد اللامه تولي شوية خاثره كما قالوا ترسم لك غير. هانتوما ترسم 8. نغربل هاد جوج خمارات، هانتوما هما ضروري نغربلهم باش ما يبقاوش محبين، كيكونوا طايبين كيتحس. زيدها شوية. راه كتجي وكطلع فنه. هانتوما هاد المول دهنتو. ديروا المذاق ديال الليمون ما نقولكمش. وهانتوما تجي ما ثقيلة ما خفيفة، كتجي زوينة بزاف. وغادي تتابعوا وشوفوا الشكل ديالها كيفاش غادي تجي. لا ما ولدت متتبعين. وغادي دابا ان شاء الله ندخلها الفران وخليكم معنا باش تشوفوا. متتبعين هانتوما صوبت هاد الكريمة هادي بالفلو والليمون، وغادي نديرها في وسطها. عصير الليمون اللي درتيه في البسكوته و درتي مع ال flan الشكلاط باش كيختار. وعمرناها هكايا وراه ما درنا لها والو في الجناب. هادشي زوينة كتجي. باش تجي متقاده غادي نديرها هكايا. هذا لوز ندير في هكا في الخنيشه كيتباع، كان عندي وما بغيتش نخليها، ندير لها هكايا نيت هكايا الزويقات. وراه كطلع زوينة وعاديه، ما فيهاش شي حاجة بزاف. كتجي واعرة صراحة، نتمنى تعجبكم. زعما راه صيبتها بالليمون. هانتوما متتبعين الكيكه ديالي كيفاش جات، نتمنى تعجبكم. مازال معكم ان شاء الله. المتتبعين العزاز، هانتوما انا خليتها شوية جمطات وغادي نقسمها معاكم. ما درت حتى حاجة مع الجناب، جات ايوا هكا كانت شي زوينة. كنحاول نزين بيضة اقتصادية، اقتصادية وما فيهاش شي حاجة قوام بزاف، قوام. وهذه الحرشه اللي كنشارك معكم يا المتتبعين. ها نتوما حرشه نتاع الدار، حرشه ديال الزرع ديال الدار، وعرفتو هشيشه. ها ايوا فرميجه ولا جديدة بلديه. وها نتوما، وهذه ندوقها معكم نشوف واش مسوسه ولا حلوة على ود. واعرة بالمذاق ديال الليمون، عرفتي؟ حق الله واعرة بالمذاق ديال الليمون. جاية ما نقولكمش يا المتتبعين، غير يخطيكم عليا. وكنتمنى يا ربي بارطاجيو لي الفيديوهات وما تبخلوش عليا بالاشتراك. كنتمنى لكم السعادة، كل من كيشاهدني وكيتابعني كنتمنى له السعادة من قلبي، ولا يخطيكم عليا. الى فيديو اخر ان شاء الله، ومع السلامة.